الله الرحمن الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين وللمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وأصلح ذات بينهم، وألف بين قلوبهم، واجعل في قلوبهم الأيمان والحكمة، وثبتهم على ملة رسولك، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بأهدك الذي آهدتم عليه، وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق. سبحانك لا إله غيرك. اللهم انصر عساكر المسلمين، ولعن الكفرة والمشركين الذين يكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم، وفرق جمعهم، وشتت شملهم، وزلزل أقدامهم، وألق في قلوبهم الرعب، وخذهم أخذ عزيز مقتدر، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. آمين ثم آمين.